مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هواد دار الباشا. مرحبا وألف ألف مرحبا. يوم جديد واقتراح جديد ووصفة جديدة، والوصفة ديالنا لهذا اليوم غادي تكون عبارة على واحد اونترومي، يعني واحد الكاطو اللي غادي يكون مشكل من 3 ديال الطبقات. الطبقة الأولى هي البسكوي سوكسي، وغادي ندير فوق منه واحد لاموس وشوكولا. انا خلطت ما بين الشكلاط بالحليب وشكلاط نواغ، وغادي نزيد عليه الكروسيون غادي نديرو هو الفوقاني، وعاد غادي ندير الكاناش. ندوزو على بركة الله. بالنسبة للمقادير غادي نحتاج هنا واحد شوية ديال اللوز كونكاسي محمر، يعني اللوز مهرمش محمر. خديت هنا تقريبا 50 غرام، ودرت 25 غرام ديال الزبدة و30 غرام ديال السنيدة. وفي نفس الوقت غادي نكراميليزي لي زاموند، يعني ناخد اون بارتي من اللوز اللي حتى هو مهرمش ومحمر. نفس العبار غادي ناخدو سنيدة. ندوز على بركة الله. غادي نوجدو لي زاموند كراميليزي. الا عندكم اللوز بالقشرة راه كيجي زوين، وإلا ما عندكمش ممكن انكم ديروا غير بحالي اللوز هرمشو شويه. خدينا المقدار ديال السنيده اللي عندي، انا درت 50 غرام ديال السنيده و50 غرام ديال اللوز في هاد لي زاموند كراميليزي. غادي درت سنيده، طلعت بها واحد الكراميل صافي. غير اون فوا كيبان ليا كيدوب ما نخليش شي حرار ومرار صافي، وكنزيد عليه هذاك اللوز اللي عندنا محمر ومهرمش. غادي نزيدو عليه ونديهو نجيبو حتى ينشف. غادي نحطه هنا فوق واحد البابي سيلبات، وغادي ندوز عليها بالمدلك ديالنا. هانتوما كتشوفوها البنات كتجي زوينه. انا غادي نقسم معكم طريف، شفتو كتجي معلكه، ما تخليوهاش تكرم. هانتوما كتشوفوا ما تخليوهاش تكرم، راه الا قصحت بزاف كتجي صعيبه في المضغ. ندوزو دابا نوجدو النوغاتين ديالنا. النوغاتين ديالنا درنا فيه 50 غرام ديال اللوز، ودرنا فيه 25 غرام ديال الزبده و60 غرام ديال السنيده. كنديروا الكراميل وكنزيدوا عليه الزبده وكنخلطو مزيان حتى يبان لينا هذاك الليدام. شفتوا كيبان واحد الليدام مع هذاك اللوز مع هذاك الكراميل والزبده، وكنضيفوا عليه هذاك الشيء لا قسم الله ديال اللوز. البنات بالنسبه للطبقه المقرمشه ممكن انكم ديروا اللوز على حسب الرغبه ديالكم. راك شفتوا في النوغاتين كناخذوا اللوز ولا كاوكاو ولا اي حاجه عندكم كديروا النص ديالها زبده وتقدروا ديروا النص ديالها سنيده. وبالنسبه لي زاموند كراميليزي كديروا قد قد. ندوزو دابا البنات غادي نوجدوا البسكوي سوكسي. كنديروا فيه 120 غرام ديال اللوز مطحون، 60 غرام ديال الدقيق ممتاز ابيض، وكندير فيه 120 غرام ديال السكر كلاصي. غادي نطحنهم مزيان مزيان. غادي نطحن الدقيق مع اللوز مع سكر كلاصي، وغادي ناخد واحد 6 ديال ابيض البيض اللي غادي نزيد عليهم 120 غرام ديال سنيده. غادي نطلعو واحد الميرينغ حتى يتشكل عندنا المنقار، وغادا نزيد عليه الخليط ديالي ديال اللوز والدقيق والسكر كلاصي، وغادي نزيد عليهم البنات واحد قبيصه ديال الملح. غادي نحركو بطريقه فنيه من التحت للفوق حتى يتجانس عندنا الخليط، وغادي نديروه في واحد الاطار. انا درت هنا اطار 30×40 لان هاد الوصفه هي وصفه ديال اون طارت فاميليال، وصفه ديال اونترومي عائليه حلوه كبيره بزاف، كتقدر توصل حتى ل 40 شخص. المهم تقريبا 3 ديال الطوابل كلهم كياكلوا من نفس الحلوى، فالعائله تبارك الله في راس العام كتكون كثيره. فممكن انكم ديروها لعائلتكم، ممكن انكم صحاب لي كوموند يخدموا بها، لان هذه واحد لونطرومي اللي هي غاليه بزاف الا خديناها من المخابز الكبرى. كما كتشوفوا البسكوي ديالي ها هو وجد، درته في الطاوه ديالي
وغادي ندخلو لواحد الفرن 160 درجة اللي هو سخون من قبل. غادي نخليه واحد 10 حتى 12 دقيقة ونطفي عليه. دابا غادي ندوزو نوجدو واحد الاطار اللي غادي نمونطيو فيه لونطخومي ديالنا. خديت اطار قد الاطار اللي طيبت فيه البسكوي ودرت فيه البابي سولفيغيزي وبابي الومنيوم. هذا هو البسكوي ديالنا. فاش خرجناه من الفران خليته برد شويه، وغادي ندوز دابا نديروه هو الطبقه الاولى باذن الله. ناخذ البسكوي ديالي غادي نحطوه هو الاول ونقادو، وما تخافوش منه لا يتهرس، غير تحكموا فيه مزيان. خدينا البسكوي كما كتشوفوا البنات، ها هو طيب مزيان، ما خليتوش حتى تحمر. خد ليا تقريبا اونطخ 12 حتى ل 15 دقيقه. ما تفوتوش فيه، ما تخليوش في الفران حتى الا قصح يتهرس ليكم. هانتوما كتشوفوا فيه جا رطب غزال. نقاد المسائل ديالي وندوزو نوجدو لاموس وشوكولا. جو فيها 6 ديال اصفر البيض، 2 اوراق ديال الجيلاتين، 300 غرام ديال الشكلاط غيش، 300 غرام ديال السنيده، و500 غرام ديال الكريم ميمونطي تكون حلوه. كندوبو الشكلاط ديالنا الغيش في بان ماغي، يعني في حمام مريم، ندوبوه شويه، وغادي ناخدو هذاك الماء اللي استعملناه للشكلاط، غادي نديرو فيه هادوك 6 ديال اصفر البيض مع سنيده. غادي نحاولو نخلطوه مع السنيده ونطلعوه مزيان حتى يولي كريمي. هذيك سنيده ما تنبقاوش نحسو بها نهائيا في صباعنا، يعني وانتي كتطلعي البيض باش تعرفيه راه صافي وصل القوام اللي مزيان، كتمسيها ما كتلقايهاش بقات كتحبب، كتلقايها صافي اندمجات مع هذاك اصفر البيض وعطاتنا واحد لاموس. هنا كناخذ 2 ديال اوراق الجيلاتين كنرقدهم في الماء بارد، وكنشوف هذاك الشكلاط الكحل غيش اللي انا دوبت نخليه يبرد شويه. كناخذ هذاك الجيلاتين اللي رقدت في الماء بارد باش ما يبقاش محبب ليا. هذه واحد لاستيوس تنديرها، كناخذ معلقه ولا 2 ديال الكريمه، كنزيدها على داك الجيلاتين وكنسخنها شويه فوق العافيه، غير شويه ندفيها باش تطلق ليا باش ما يبقاش محبب. صافي غادي نزيدو على هذاك صفر البيض اللي طلعناه هو والسنيده، راه هو وجد. غادي نزيدو عليه الشكلاط اللي ذوبناه في حمام مريم. دابا الا لاحظتوا خدينا اصفر البيض طلعناه مع سنيده فوق البان ماغي، وخدينا 2 وريقات ديال الجيلاتين ذوبناهم، زدنا عليهم معلقه ديال كريمه الطبخ، دفيناهم تدابوا، زدناهم على هذاك الخليط ولا لاموس ديال البيض والسنيده، وزدنا عليه الشكلاط، وغادي نحركو مزيان حتى نحسو بان الكريمه ديالنا انسجمات. وعاد غادي ندوز ويا لاله غادي نوجدو الكريمه ديالنا اللي غادي نطلعوها. الكريمه اللي انا دائما نوصيكم تخدموا بها وانا كنخدم بها هي الكريمه ديال الحلويات، لانها كتطلع. اما الا خدمتي الكريمه ديال الطبخ البنات ما ننصحكمش بها لانها ما كتطلعش، لكن ما تطلعوهاش حتى توقف، خليوها دائما ميمونطي. دابا كنزيدو الخليط ديال الشكلاط مع الكريم فريش اللي درناها ميمونطي، كنخلطوها وكتعطينا واحد لاموس اللي هي كتجي زوينه وكتجي لذيذه بزاف. ولكن البنات راه هاد الحلوه راها كتقهم، راه غير عضيضه منها بركه. كما كتشوفوا درنا لاموس فوق من البسكوي سوكسي، وغادي نقادوه مع الكادر كامل، ندوزوه غير بشويه كما كتشوفوا. هاد الكاطو اللي درت لكم البنات وهاد لونطرومي تقدروا ديروها دايره، تقدروا ديروها دي طرونشي كما بغيتو تلعبوا بها. خديت النوغاتين وخديت لي زاموند كاراميليزي اللي بجوجهم خدمت فيهم كما شاهدتوا في الفيديو. خدمت فيهم لي زاموند كونكاسي، غادي ندققهم
غير بالمهراز. علاش؟ باش يبقى ليا هذاك التقرمشه وتبقى العضه معلكه. كنديرهم فوق من لاموس. هذا هو السر اللي كيخلي هاد لونطرومي ديالنا ولا هاد الكاطو كيخليها لذيذه بزاف. لان غادي نديرو درنا البسكوي سوكسي، درنا فوق منه لاموس، وعاد درنا الطبقه المقرمشه حتى الاخر. هنا زدت النوغاتين اللي انا هرمشتو مزيان بالمهراز، وزدت هاد لاموند كاراميليزي، وغادي نزيد واحد الكلاصاج اللي هو ساهل ولذيذ وزوين. ولكن حتى نكون نجمعها وندخلها تبات في المجمد. ممكن انكم البنات توجدوا هذه على اتساع، راه كتبقى شهر شهرين، راها ما كتخسرش في المجمد. صوبوها وحطوها الوقت اللي تكون عندكم شي حاجه صافي تخدموا بها ترونكيل. كتزيدوا عليها غير هذاك الكلاصاج اللي درت 500 غرام ديال شوكولا غيش، خلطتها ما بين الكحل ودرت فيها شويه ديال الحليب وجوج ديال الاوراق ديال الجيلاتين، ودرت واحد تقريبا 300 غرام ديال الكريمه اللي سخنتها طلعت فيها الغليه، وغادي نخدمها على شكل غاناش. هذا هو الغاناش اللي غادي نديرو، غير نتوما تلقوه. درنا 500 غرام ديال الشكلاط و300 غرام ديال الكريمه ديال الخفق، طلعناها فوق البوطه حتى غلات، زدناها على الشكلاط وزدنا عليها الوريقات ديال الجيلاتين اللي رطبنا، باش البنات ما تبقاوش تسناو وتضربوا تماره. صافي جبدوا الخلاط ديالكم وطحنوه. وإلا جاتكم البنات ثقيله الكريمه، زيدوا عليها شويه ديال الحليب. الا جاكم الكاناش شويه خاطر، زيدوا عليه شويه ديال الحليب حتى توصلوا لا تيكستور اللي نتوما بغيتو، يجي رطب ويجي بريون وما يجيش فيه هذوك الحبيبات، لان ديجا حنايا عندنا الطبقه المقرمشه الفوق، يعني ديجا غادا تبان، ما غاديش تجي ليس. كان هذا البنات هو لونطرومي ديالنا. كما كتشوفوا انا غادي نقادو غير شويه وما غاديش ندير له واحد تزيين اللي هو كبير، غادي ندير له غير تزيين بسيط لانه بغيتو غير لوليداتي، وانتوما لكم كامل الحريه في انكم تزينوه بالطريقه باش حبيتو. زينتو هنايا بشويه ديال المكرونه اللي كان عندي في الدار. ممكن انكم تزينوه بالطريفات ديال الشكلاط، ولا تجمدوا هاد الكاناش تخليوه تسرحوه فوق من الرخامه وتقطعوا شويه. كان هذا البنات هو لونطرومي ديالنا. نتمنى انه يعجبكم وينال استحسانكم. ما تنسوش البنات ديروا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. وكما كتشوفوا ممكن انكم تقطعوا الحواشي بشي موس حاد باش ما يبقاش لكم العيب. انا ما بغيتش نقطعه، دونك درت هنا الفيتين وغطيت، خليت بالعاني هاد العيب هذا باش نوريكم بانه راه ممكن اننا اي حاجه ندرقوها، خاص غير الواحد يكون عنده واحد النوع من الابداع. لونطرومي ديالنا كانت غزاله ولذيذه بزاف البنات. وهذا الكاطو هذا راه كيتباع باهظ الثمن في المحلات والمخبزات. تبارك الله الحلوه ديالنا راها كتصلح حتى 40 واحد. هاد الحلوه هادي ممكن انهم ياكلوا فيها 3 ديال الطبالي وشيط الخير. هذا هو شتو لاموس ديالها كيجي زوين. وغادي نقطع معاكم واحد طريف باش تشوفوا كيفاش كتجي لا تيكستور ديالها، كتجي القوام ديالها كيجي زوين بزاف. غير جربوها البنات، واي حاجه تحطات في اليوتيوب ولا شديتوها جربوها، ماشي غير تقيدوها في كتاب ودوزو، لا جربوا، لان الا ما جربتوش ما غاديش تعلموا وما غاديش تعطيو. شوفوا البنات
تبارك الله كي جات شهوة من. نتمنى البنات هاد لا فيديو تلقى استحسانكم وتنال رضاكم، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائدة. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء في يوم جديد، وصفة جديدة واقتراح جديد. خليتكم في أمان الله.